عليكم، شلونكم شباب؟ رجعنا لكم مقطع جديد. اشتريت لي زوج طيور جدد. هسه اللي عارف اللي يكتب بالتعليقات، اتحداكم اذا عرفتوا. هذا هنا عندنا المدلل هذا المدلل ابو الطلايب، ابو المصايب. هذا هو ابو المصايب. هذا ماكو مصيبه الا اجت من وراه. يلا يلا هسه ذين الدجاجات. هناك الطويرات هسه قاعد يصيحن. بعدين شو وقفت على الباب هسه يا حجيهم. هذني النوسات ديك. تعالين هذا الديش النوم. هسه هذا بترين بالتريد وكلنا نفس صاير بكم علاقة ووصاخة. هاي النوسات ما بقى كل يوم يبيضن. نشوف فريخة الدجاج. شو خرطة ابوقه. تفتح الباب حتى تجيب التريدات وتجي. تعال تعال تعال. مو تقول له مجوحن والله. هاي هذا عتب ما سوهم بدول ياكلون. هذا واحد من والله هاي حصلته بالفوخة. هذا عاد عبين اضعف واحد حصلته من انفوخه كليتهم. هذا والله هيك حصلته منفوخه كليتهم. وكلتهم الساعة هاي ثمن بدون زيت. غسلتها مي حار وطيتهم اياه. سر بيني وبينكم ثمن ورد اعطيتهم. لا تعجبون. هسه هذا هنا ثمن. شوفوه قبالكم ثمن. حتى بعد شلون لونه واضح. ثمن وردي. شلون لا تسألون بعد. والله هسه انا ما ادري شلون. هاي انا بيتي كان عاد يطبني ينام الحشيش حاط بالليل يطبني كان ينام. ترى هذا المي عالي ويصعدن عادي. هنا يصعدن عبد بلوكه. هاي هنا يصعدن ويشربون المي. خرب النط. واحد شلون يقعد. تل اسألك ربك. واش حياتي الكتكوك. شو سموتهم؟ كتكوك فريخ دجاج تحير. كتكوك مو هالقد لايقة عليه. إن كليتهن خرب النبي العمر رايح. إن كليتهم صحة زينة وهاي. بس هذا مريض. هذا الجوزي تحسه تعبان يعني مو على بعضه. مو نفس هذني الطويرات هاي. يلا إن شاء الله يعيش. يعني مو هالقد مريض. واحد بينات خامل محير. لا هو هرات ولا هو عرب. معتين 4 هراتي. بس تحير وين هي هراتي وين هي عرب. بس الأبيض هذا 100% هراتي. يلا سد الباب. هذا انطبق من هنا. بعد هنا صار قوي ما ينفتح. حتى ما تحتاج تسد الباب. طيب نونة تعالوا نشوف القفص. اقول لكم على الشغله اللي لقيتها. صار لي أنا تقريبا هيك 3 أيام 4 أيام ما ادري ايش قد. صار لي يوم ما محصل بيض من الدجاجات. ادور هنا ماكو بيض.
هذا الصندوق هنا هذا الصندوق على حظيته ماك ابيض. الا بوعكم مجال هناك ما انتبهت له لما نحط الصندوق. جيب الصندوق هسه هنا ندب. ها هذا المجال هنا دجاجة مسوية عش الا القى بيه 4 بيضات ما ادري ايش قد هيك كم بيضة حتى نسيت ايش قد. صدق الدجاجة ذكية. داخل عوف الصندوق يلا عايز احطيها يا حرام يكون البيض هسه كم وحدة. لو اعوف البيض بالاخير نراويكم الطيور تجدد. هسه اقطع وارجع لكم. يا الله اللهم صل على محمد وعلى محمد. هسه هذني ياهن الفناي صار حطيتهم لا كش ولا بش كش بش. بس ايش وقت البيضين ايش وقت هاي ثلاث لا ما تعش لما نعش بهاي ولما نعش بهاي بعد ماك فايدة. وهذا اني طيور الجديد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. شوف تنجي شلون ترى بنا كاشي بارد. اللهم صل على محمد قبل طبت بركة تبيض. هذا فحل. فحل طير حب اصفر. اصفر من انا منقش باخضر. هاي شو النوعين نادرة لو شو السالفة. بس لا تقولوا لي عندكم شوي هو انه بينقر. طب وبيدك افتح الباب. هلا هلا شوف صدق احس حالي غبي كمان. بس طب شوف شكو سده وعوفه سده زين ما عضتني. هاي النتية الفوق بس النتية مخلفة يعني النتية مخلفة. هذا كحل شوي. عيون سود حصلت ان الزوجة ب7000. زوجة ب7000 زوجة ب7000. هاي حطت لي ياكل وهاي مال الذرة. هاي مال الذرة اذا واحد شايف فص الذرة. لا انا جبت الفص وفرطته ان انا كسرت. هذا الذرة ايش حلات النوب. هاي يلعبن بي يعضن بي يسوي يستوني. هاي شبعتهم مخلفة تطول جرت فيهم. احتمال يسوي خانات في المستقبل احتمال نفس هاي والله يسوي خانات بس شوية أكبر واحدة لو على حطيتها أشوف حجمها لا بأس به. يلا أراويكم البياض وهز دقيقة وارجع لكم. يا شباب هذين البيضات اللهم صل على محمد وعلى محمد. هاي البيضة مال اليوم الساعة جبتها قبل لا أبدأ التصوير في بساعة ساعة ونص. هذين 9 بيضات 9 10 وكنا 4 تقريبا 15 بيضة لازم هن يصيرن. هاي 14 بيضة لازم يصيرن. سكننا وحدة. يا شباب هنا وصلنا نهاية الفيديو وانتظرونا بفيديو جديد.